بطاطساية واحدة وكوبايتين رز، هنعمل أحلى كفتة رز في الدنيا، بدون لحمة بدون فراخ، بمكونات اقتصادية في البيت. وهاقول لِك على سر إنها تمسك معاكِ ما تفرولش منِّك، وبُصّوا مقرمشة وطرية جدًا من جوّه، بمكون بسيط. تعالوا بينا نشوف الوصفة. دلوقتي إحنا معانا 3 بصلات صغيّرين، 3 فصوص توم، هنضربهم كويس جدًا في الكبة زي ما أنتم شايفين. وبعد كده هننزل يا بنات عليهم، بإيه، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هننزل عليهم ببطاطساية مسلوقة ومهروسة جدًا، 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 وهنضربهم كلّهم. إحنا نضرب كلّه حاجة، حاجة علشان المكونات تتمزج مع بعضها، تمام. ال البطاطس هتخلّي الكفتة هشة مش مكتومة معاكِ، وتمسك معاكِ الكفتة، عشان دي بديل للحمة المفرومة. دلوقتي معانا كوبايتين، من كوباية ونُص رز إلى كوبايتين رز. أنا احتاجت كوباية ونُص، ما احتاجتش أكتر من كده. وهنقلبهم وهنضربهم يا رب مع بعض في الكبة. دلوقتي أنا هتلاقيها دلوقتي فرولت معايا، مش تمام. هنحط معلقتين دقيق. دلوقتي أنا حطيت البهارات ملح وكمون وفلفل أسمر وبهارات لحمة، تمام. دلوقتي أنتِ لو لقيتيها بتلزق جامد معاكِ ما بتتشكلش، زودي لها من معلقتين ل3 معالق كبار من الدقيق، وهتلاقيها تمام جدًا معاكِ. أنا فعلًا احتجت بس معلقة دقيق واحدة وضبطتها يعني وكويسة جدًا، تمام. أنا دلوقتي هاحطها في التلاجة بس دقيقتين كده، وهاجي لكم تاني. بعد ما حطيتها في التلاجة دقيقتين، هادهن إيدي بالزيت وهاشكلها وهاصبّعها معاكم كده، تعمليها بقى كِوَّر. أنتم بقى شوفوا اللي أنتم بتحبوه، تمام. زي ما أنتم شايفين شكلتها كده، وهاحطها في الفريزر بتاع 3 دقايق 4 دقايق كده. هي كده أنتِ لو قليتِ مش هتفرول منِّك يعني في الطاسة. هاكمّل الكمية كلّها وهاورّيها لكم. بس والله اقتصادية وجميلة، وهتعمل معاكِ كمية كبيرة. هي عملت معايا الكمية دي، وكان في تحت في الكيسة أنا برضه كنت عايزة أورّيها لكم، بس إيه، آآ ما عرفتش أورّيها لكم دلوقتي. بعد ما الزيت سخن حطيت الكفتة زي ما أنتم شايفين كده على النار، وهتطلع مقرمشة وماسكة نفسها. وقولوا لي بقى أنتم بتحبوها بصلصة والّا. وهنا يا حبايبي بعد ما طلعت أول حبة جميلة ومقرمشة والله، وما فكِّتش مني جدًا، ولو وصلتِ لحد هنا ما تنسيش تعملي لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعلي زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. ودي الكمية اللي طلعت، اللهم بارك، جميلة جدًا وطعمها تحفة. والله أنا عملتها، أنا باحب، في ناس عندي في البيت بيحبوها ناشفة، وفي اللي بيحبوها بالصلصة. أنتم بقى قولوا لي بتحبوها بإيه. لو وصلتِ لحد هنا ما تنسيش تصلّي على النبي عليه الصلاة والسلام. والسلام عليكم ورحمة